تسمية من سمي خبر ذلك متوجه تسمية أغجى كمسمى جدا لبدن في الجامع بدريين ومولانا سے دیر نکل ادرس و دیارس والإمام بخاري غلط التسليم ترقص أقول جدا فالإخوال جامع کے صحیح کے کم بدريين فمختلف أحاديث کے ذکر کر أغاد تو ذکر گئے تو بدريين نہ کرے ابو ادرس و دیارس دی نا کم ذکر گئے چدا آغا کتاب البغاوی دا سرنا در بلونا پورے دپا حادیثو کے کم ذکر کریو اگر صحبہ سے بلا اگر ذکر گئے یعنی نماز پا جامع کی کدا تیبات نماز کے سمرا بدرین ذکر جو داغی نماز حضر ماتا جو در بدرین در نمون فیدہ بیجوا نزید ارتا اخلما تاسو پیزان سر پڑتا لفظ گئے زیویما پڑتا لفظ پیو گئے تسمية من سمي من أهل بدر حضور بدري نار سواتيات في الجامع النبي محمد بن عبد الله الهاشمي صلى الله عليه وسلم لا رئيس المجاهدين دي رئيس البدريين دي إمام المجاهدين وإمام البدريين رسول الله صلى الله عليه وسلم إياس بن البكير رضي الله تعالى عنه بلال بن رباح مولى أبي بكر القرشي بلال القرشي ذكر إلى أبو بكر مولى القرشي إلى مولى معتقد حضرت بلال حمزة بن عبد المطلب الهاشمي رضي الله تعالى عنه حاتم بن أبي بلتع خليفة لقريش ترشوي الزمان وما كان يخبر سلوك خليفة رضي الله تعالى عنه أبو حذيفة بن عتبة بن ربيعة القرشي عتبة بن أبو حذيفة قبلان كافر مردار سردار كافرانو أبو حذيفة بن سلمى رضي الله عنه حارثة بن الربيع الأنصاري رضي الله عنه قتل يوم بدر حارثة بن سراقة او دا بنظارو کی تماشے کولا یا غموری وی کہ جنت کی صبر کو او کنی کنا تبوین ما اصنعوا عبيد بن علي الأنصاري رضي الله عنه ونيس بن حذافة السهمي رضي الله عنه رفاعة بن رافع الأنصاري رضي الله عنه رفاعة بن عبد المنذر رضي الله تعالى عنه أبو غلاب لبابة الأنصاري رضي الله عنه زبير بن عوام القرشي رضي الله تعالى عنه زيد بن سهل أبو طلحة كنية زيد ورمضة أبو طلحة الأنصاري زيد بن سهل كنية أبو طلحة الأنصاري رضي الله عنه هذا سكندر أبو زيد الأنصاري رضي الله عنه سعد بن مالك الزهري سعد بن أبي وقاص المدني رضي الله تعالى عنه سعد بن خالد القرشي رضي الله تعالى عنه سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل القرشي رضي الله تعالى عنه سعد بن حنيف الأنصاري رضي الله تعالى عنه زهير بن رافع الأنصاري رضي الله تعالى عنه وأخوه عبد الله بن عثمان رضي الله تعالى عنه أبو بكر الصديق رضي الله عنه القرشي رضي الله عنه عبد الله بن مسعود الهذلي رضي الله تعالى عنه عبد الرحمن بن عوف الزهري رضي الله تعالى عنه عبيدة بن الحارث القرشي رضي الله تعالى عنه وعبادة بن صامت الأنصاري رضي الله تعالى عنه عمر بن الخطاب العدوي رضي الله تعالى عنه عثمان بن عفان القرشي رضي الله تعالى عنه خلفه ذي يوسف النبي عليه السلام دلا على ابنته قيام على ابنته لما درست ابي بخدمت وضرب له بسامي بدر صواب وشو جسد غنيمة ورقا علي بن ابي طالب الهاشمي رضي الله تعالى عنه عمرو بن عوف حليف بن عامر بن لؤي رضي الله تعالى عنه عقبة بن عمرو الانصاري رضي الله عنه عامر بن ربيعة العنبي رضي الله تعالى عنه عاصم بن ثابت الانصاري رضي الله عنه وابن بن سعيدة الانصاري رضي الله عنه حبان بن مالك الانصاري رضي الله عنه قدامة بن مسعود رضي الله تعالى عنه قتادة بن نعمان الانصاري رضي الله تعالى عنه معاذ بن عمرو بن الجموح رضي الله تعالى عنه معاوية بن عفراء رضي الله عنه واخوه مالك بن ربيعة رضي الله تعالى عنه ابو اسيد الانصاري رضي الله عنه مرارة بن الربيع الانصاري رضي الله تعالى عنه معن بن علي الانصاري رضي الله تعالى عنه مصطح بن أساسة بن عباد بن المطلب بن عبد المناف رضي الله تعالى عنه مقداد بن عمرو الكندي حليب بني زهرة رضي الله تعالى عنه هلال بن أمية الأنصاري رضي الله تعالى عنه مدا أروج مختلف وحديث في الذكر إجمالا خلاصة الذكر بس مولانا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه دركتيشن دے وردا
تجدوا ليش يعني لو ذا تلميذ يومان تلميذ بكثير زيادة ويسار الآن